طب انا عايز اروح بس بقى ايه منطقه مهمه جدا جدا في حياه حفني، اللي هي تتعلق بالموقف المختلف من شفيقة ومتولي. هو مش من شفيقة ومتولي بس، وبالرية وسكينة كمان. طيب خلينا الاول مع شفيقة ومتولي. هو عمل سيرة شفيقة ومتولي وانتشرت انتشار النار في الهشيم زي ما صحيح، بيقولوا، كانت بتذاع 3 مرات في اليوم حتى أصبحت هي فعلا أشهر سيرة شعبية اتعملت في مصر في القرن العشرين. صحيح. وكان موقفه فيها واضح جدا. الموقف فيها إنه شفيقة الخاطية، صحيح. واخد بالك، الخاطية اللي راحت أخوها أول ما دخل الجيش سابت أبوها العجوز وراحت احترفت الأعمال المنافية للآداب في أسيوط. وهو بالتالي لما عرف راح وقتلها، واعتبر ان ده فارس من الفرسان الكبار، ان متولي هو البطل. الوقت ده ما كانش التلفزيون لسه طلع، فالراديو كان هو طبعا منتشر الوسيله بشكل كبير وانتشارها لان فيها يعني فيها دراما وفيها جماليات حلوه وبتاع. طيب كل ده مع الانتشار الواسع لشفيقة ومتولي، ومع بعض الأصوات المعارضة للسيرة دي، ما خلاش حفني غير موقفه. إنما جه سنة 1978 نزل فيلم اسمه شفيقة ومتولي، بطولة سعاد حسني، إخراج علي بدرخان، الراوي وصاحب السيناريو والحوار صلاح جاهين، انتاج يوسف شاهين، ويعني حدوته كبيره، بطوله احمد زكي كمان جنب سعاد حسني واحمد مظهر وجميل راتب ومحمود عبد العزيز، وهيصه كبيره يعني. صحيح. يجي حفني يروح عامل ليه نظلم شفيقة، سيره جديده خالص بتتحدث عن الموضوع من وجهه نظر مختلفه تماما، ينصف فيها شفيقة ويطلعها البريئه المظلومه. صحيح. واخد بالك، اللي الظروف يعني قابلت اشرار في حياتها صوروها على انها كده، بينما زي ما بيقول بالنص متولي ظلم شفيقة. صحيح. هو مش هو حفني احساسه بانه ظلم شفيقة من ناحيه. اولا حصل 10 تعاملات على موال شفيقة، يعني تم يعني في احد الباحثين عامل رساله ماجستير في شفيقة ومتولي فعلا. طب كويس جدا. فراصد 10 مرات تم تناول قصه شفيقة ومتولي اللي هي بدات بموال حفني. كويس. فهو كان السبب في اللي حصل في كل التحميله دي على بعضها، سواء بقى مسلسل، سواء فيلم سينمائي، سواء تلفزيون ومسرح كل ده بدأ من موال حفني. فهو نمرة 1 حس انه عمل ده. نمرة 2 الحقيقة انه لما عاش في اسكندرية 40 سنة يعني او الفترة الأخيرة، يعني فترة كبيرة الحقيقة يعني. اسكندرية فيها براح البحر طبعا، فيها انفتاح، وفيها رؤية تانية مختلفة للمرأة للعلاقات تزوج من فنانة. أيوة. يعني لما حتى تركز انت في غنوته اللي عاملها لبنات اسكندرية اللي هي 90% جمالات، تلاقي وصفه يعني ما يعملوش حفني الاولاني بتاع الصعيد. اللي بينتقم للشرف والى اخره. ايوه. حكولي انه هو كان بيركب القطر من اسكندريه ويروح الصعيد ويرجع يسال الناس في القطر لمده 3 شهور. انتوا سمعتوا شفيقة هي ظالمه ولا مظلومه؟ يعني لحد ما بيه عنده تصور ان هو ظلم شفيقة ومتولي، اللي هو يعني المنطق الذكوري ده هو نفسه متولي اللي ظلم شفيقة. ايوه. فرد لها الاعتبار في سيره ليه نظلم شفيقة. وعمل حاجه لطيفه جدا الحقيقه، انه زي ما فريا وسكينه خلاهم ولاد خاله. يعني هم معروف انهم اخوات يعني تاريخيا وكده. طبعا. فريا وسكينه
بس هناك استجاب لفكره التجنيس، يعني التجنيس هو اللي خلاه، عشان كلمه خل وخلت خلاهم ولاد خالات. ايوه. لكن هنا هو خلق شخصيات مش موجوده لا في الحكايه الاصليه ولا في الروايه، وخلى في مرات اب، في مرات اب كمان. هي اللي خلتها هجت الى اخره. فحفني الحقيقه انه بس للاسف الموال الثاني اللي هو ليه نظلم شفيقه ما نجحش. ليه نظلم شفيقه كتير قوي ما يعرفوش. يعرفوا شفيقه ومتولي وما يعرفوش، ما سمعوش ليه نظلم شفيقه. وانا من خلالك ومن خلال هذه الحلقه بدعوهم انهم يسمعوا السيره اللي عملها حفني، الاعتذاريه الراقيه اللي عملها حفني لسيره شفيقه.